بس الباب بلا امر عليك. لا الولد. كان حاطه فيها جوا هدف. طب جوا صايرة بعد. سلام. بس الباب رجع عيون اطبقها بلا امر عليك. روح. السلام عليكم. هلا. هاي يوم هاي معاناتنا ويا الباب هيك. يعني هو الهواء لاهف وحار والله. لو جو حلو وتقول بارد ما يخالف، حتى اذا انفتحت، اذا حرامات سبالتي عطلان. غرفة ظل حارة. طبعا هاي كلها مراجعات، هاي اللي عنده كود مال دراسات او عنده كود مال الاوائل او هذا البرنامج الجديد هاي CIC. نعم.